اللهم من كان يبحث عن رزق أو وظيفة أو تركية فيسر له ذلك يا رب العالمين. اللهم اجعل هذه الدقائق شاهدة لنا عندك يوم القيامة. اللهم لا تصرفنا من هذا المكان إلا وقد قلت لنا قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. يا أحبابي، كل الذين يعيشون على وجه الأرض يبحثون عن شيء اسمه السعادة، فالبعض يبحث عن هذه السعادة في جمع المال، فتجده يجمع مليارات أو ملايين أو آلاف، ولم يعلم أن هذا المليار الذي اشتغل به سيشغله ويجمع معه آخر ثم آخر وتذهب حياته سدى. ولو أن أحدا سيسعد بماله لسعد قارون بتلك الخزائن التي مفاتيحها ينوء بحملها العصبة من الرجال، لكن أين قارون؟ فخسفنا به وبداره الأرض. وآخر قد يبحث عن السعادة في الجاه والمنصب، وآخر قد يبحث عن السعادة في الحسب والنسب، ولو أن أحدا سينتفع بحسبه ونسبه لانتفع أبو طالب، ذلك الرجل النسيب الحسيب في العرب، والذي دافع عن الرسول صلى الله عليه وسلم دفاعا لم يدافعه أحد، بل بذل للنبي صلى الله عليه وسلم نفسه، فنام في فراش النبي صلى الله عليه وسلم ليقتل فداء للنبي صلى الله عليه وسلم. وزاد على ذلك أنه صدق النبي ويعلم أنه صادق وأن دينه حق، ومدح النبي في شعره فقال: ولقد علمت بأن دين محمد من خير أديان البرية دينا، لولا الملامة أو حذار مسبة لوجدتني سمحا بذاك مبينا، والله لن يصلوا إليك بجمعهم حتى أوسد في التراب دفينا. لكن يا أحبابي، السعادة الحقيقية هي في طاعة الله عز وجل، ولن تجدها في شيء غير ذلك. فاحمد الله أنك في مسجد تسجد لله وتقول لا إله إلا الله، اصطفاك الله ومتعك بالصحة والعافية، بينما أناس كثر على وجه الأرض يكفرون بالله عز وجل، وبعضهم يعبد بقرا، وبعضهم يعبد نارا، وبعضهم يعبد والعياذ بالله شهوته. فأنت مصطفى ومجتبى لهذا الدين وهذه الفريضة. وأنا سأذكر 3 أسباب من أسباب السعادة، مع أن أسباب السعادة كثير. السبب الأول هو العمل الصالح الذي قال الله عنه عز وجل في كتابه: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. ما رأيك في هذه الحياة الطيبة التي وعد بها من؟ الله عز وجل. كيف ستكون؟ إذن هي حياة طيبة، حياة سعيدة، حياة يستمتع الإنسان بها بما عمل عملا صالحا وهو مؤمن، لأن العمل الصالح بلا إيمان لا ينفع الإنسان. انظر إلى هذا أبو طالب، دافع وبذل ثم قال له النبي صلى الله عليه وسلم: يا عم قل لا إله إلا الله، قل كلمة أحاج لك بها عند الله وهي التي ستدخل في الإيمان. فقال: هو على ملة عبد المطلب، فلم ينفع عمله الصالح، هو الآن في ضحضاح من نار يغلي منه دماغه. إذن عمل صالح وإيمان. وهنا بعض الكفار الآن يتصدق بماله كله لجمعية، ثم تجد هذا الإنسان يموت منتحرا قد قتل نفسه. لماذا؟ وهو قد عمل عملا صالحا، لأنه غير مؤمن. لا بد في العمل الصالح أن تكون مؤمنا، وأن يكون العمل هذا خالصا وصالحا لله عز وجل. ويا أحبابي، لو استمتعنا بهذا العمل الصالح الذي نعمله، الصلاة، الصدقة، الصيام، قراءة القرآن، الذكر، الاستغفار، الإحسان، لو استمتعنا به واحتسبناه عند الله عز وجل لعشنا حياة سعيدة. لكن ندخل في صلاتنا ونحن نفكر في الدنيا، ندخل في صلاتنا ونحن نحسب أموالنا أو ننظر لأعمالنا أو مشاكلنا في الحياة. لا يا أخي، تلذذ بهذه الصلاة وهذه العبادة، وكذلك صدقتك، وكذلك عمرتك. يعني خذ أمثلة: القرآن، نقرأ القرآن، ما همنا؟ هم الإنسان أن يبتدئ من أعلى الصفحة حتى يصل آخرها ويقلب ليقول لنفسه: قد قرأت جزءا هذا اليوم. لا حرج، أجرك ثابت عند الله. لكن ما رأيك في من قرأ جزءا وتدبره
وبكى وخشع ودعا الله عز وجل حينما يمر بآية فيها دعاء، وإذا مر بآية فيها استغفار استغفر. أنت أفضل أم هذا؟ بل هذا، لأنه أقرب إلى الله عز وجل. كذلك عمرتك يا أخي، لا تترك عمل صالح تعمله إلا وتستمتع به. عمرتك قبل أن تبتدئ من هنا وتتحرك من أبها، قل في نفسك: يا رب اجعل هذه العمرة خالصة لوجهك الكريم. ثم قل: يا رب اجعل هذه العمرة كفارة لما بينها وبين العمرة الماضية. ألا تأتيك سعادة؟ بلى. ثم تذهب في طريقك منذ أن تحرك من طرف البلد فأنت مسافر، ادع، فدعاء المسافر مستجاب. ادع لنفسك، ادع لولاة الأمر، ادع للعلماء، ادع لنساء المسلمين، لأولاد المسلمين، هذه دعوة مستجابة. فإذا وصلت إلى مكة فهناك الحسنات العظام. تأتي بعمرتك يغفر الله لك الصغائر التي بينها وبين العمرة الماضية إذا اجتنبت الكبائر. ثم أيضا صلاة واحدة في الحرم استمتع بها. بعض الناس يصل مكة يصلي صلاة واحدة ثم يخرج من الحرم، يخرج إلى الطائف أو إلى جدة. ما دمت في مكة ولو كنت في أطراف الحرم تصلي صلاة واحدة فهي ب100,000 صلاة، كأنك صليت في أبها هنا 56 عام و6 أشهر. وإن صليت 5 فروض فكأنك صليت 282 عام و6 أشهر إلا 5 أيام. ما رأيك في إنسان يستمتع ويستشعر بهذه العبادات؟ هل تظن أنه يريد يغادر مكة بسرعة وهو يعلم أن الصلاة تعادل 56 عام في أبها؟ لا والله، يقول بزيد يوم ويومين و3. إذن العمل الصالح استمتع به، تأتي لك سعادة لا تتخيلها. الأمر الثاني أو السبب الثاني من أسباب السعادة هو الصلاة، التي كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر أهمه أمر فزع إلى الصلاة. بعض الناس الآن يقول والله أنا جاني مشكلة يا أخي، ولدي ولا طاح ولا مدري، يقول والله ما تذكرت الصلاة إلا بعد أسبوع. الرسول كان إذا أهمه أمر فزع إلى الصلاة، وكان في غزواته والسيف مسلولا بين عينيه لا يترك الصلاة. يا أحبابي، لو أحسسنا بلذة هذه الصلاة ما أردنا أن نخرج من المسجد. الصحابي عباد بن بشر يصلي وهو يحرص في سرية للنبي صلى الله عليه وسلم، فيرمى بسهم فينزع السهم ويستمر في صلاته، فيرمى بسهم آخر فينزع السهم ويستمر في صلاته. لماذا؟ هل فعل هذا ليذكر ولا ليصور؟ لا يا أخي، هو دخل في لذة لا يريد أن يفارقها. وكذلك الصحابي الجليل عبد الله بن أنيس حينما أرسله النبي صلى الله عليه وسلم في مهمة لقتل خالد بن سفيان الهذلي، ثم وصل إلى أطراف عرفة فإذا صلاة العصر قد حلت. فماذا فعل هذا الرجل؟ لو أن واحد منا كان قال أنا في مهمة والأمر خطير وممكن أجل الصلاة إلى بكرة ولا بعده، هذا الرجل صلى. يقول إن صليت أمام هذا الرجل فسيعرف أني مسلم ويقتلني، وإن تركت الصلاة فلا عذر لي. لا عذر لي. يقول ما عذر الناس اللي الآن يجلسون على مباريات أو يجلس على برنامج ويترك صلاة الجماعة يا أحبابي. فصلى هذا الصحابي إيماء وأقره النبي صلى الله عليه وسلم، بل إنه لما قتل هذا الرجل وأتى برأسه إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال له: أفلح الوجه، خذ هذه حتى تلقاني بها في الجنة. إذن يا أخي الحبيب، تلذذ بركعة، تلذذ بركعات، تلذذ بقيام الليل. إذا كنت لا تخشع في هذا المكان ففي قيام الليل لا يراك أحد. اعرض حاجتك على الله واخضع بين يديه واسجد بين يديه. السبب الثالث من أسباب السعادة هو كثرة ذكر الله عز وجل. قال الله عز وجل: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. وأيضا المثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكره كمثل الحي والميت. يا أخي، لا يفتر لسانك عن ذكر الله. الذكر هذا من أجل وأسهل العبادات. تستطيع أن تذكر الله متطهرا وغير متطهر، قائما وقاعدا وعلى جنبك، في سيارتك، في مسجدك، في بيتك، على فراش النوم، في درج، في سوق، في جبل، في سهل، في وادي، عند البحر، في أي مكان تستطيع أن تذكر الله. تستطيع أن تسبح وأن تستغفر وأن تدعو الله عز وجل. يا أخي، الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم، وخير لكم من إنفاق الذهب والفضة، وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم. قالوا: بلى يا رسول الله. قال: ذكر الله تعالى.
خير من هذه كلها، قد لا تتيسر لك، فلذلك أكثر من ذكر الله. وأذكر لكم مثالين على عجل. المثال الأول: من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت كزبد البحر. لا إله إلا الله، ما تأخذ منك 2.5 دقيقة هذه. ثم أيضا: من قال سبحان الله وبحمده غرست له نخلة في الجنة. أنت قلتها 100 مرة حطت خطاياك وإن كانت كزبد البحر، وقلتها 100 مرة فلك بها 100 نخلة في الجنة، وهي من الأذكار التي تقال في الصباح 100 مرة وفي المساء 100 مرة. إذا نحرص على هذا الذكر. الذكر الآخر هو سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والله لو جعلها الإنسان يا أحبابي مشروعة من الذكر الذي لا يعني يفتر لسانه عنه، في كل مكان يردد هذا الذكر. هذه ال4 كلمات أحب الكلام إلى الله: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. وأيضا يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. ويقول أيضا في حديث ثالث حينما مر بشجرة ومعه عصا، شجرة يابسة الأوراق، فقال: إن سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لتحاط من ذنوب العبد كما يتحاط ورق هذه الشجرة، وأشار بالعصا فتساقط الورق. الحديث الرابع في فضلها قول الرسول صلى الله عليه وسلم: خذوا جنتكم. قالوا: أمن عدو يا رسول الله؟ قال: خذوا جنتكم. قالوا: أمن عدو يا رسول الله؟ قال: خذوا جنتكم من النار. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، فإنهن يأتين مقدمات ومعقبات، تأتي يوم القيامة تحميك من قدامك ومن خلفك هذه ال4 كلمات. أين أنا وأنت يا أحبابي؟ أشغلنا بهذه الأجهزة وأشغلنا ببلاوي الدنيا، وأصبحنا نسعى من الصباح إلى المساء نبحث عن السعادة، وربما أن أكثرنا في طريق ليس طريق السعادة. أسأل الله الذي جمعني وإياكم في هذا المكان أن يسعدنا بطاعته. اللهم أسعدنا بطاعتك. اللهم إنا نسألك إيمانا نجد حلاوته في قلوبنا. اللهم إنا نسألك خشوعا في صلاتنا. اللهم إنا نسألك غض أبصارنا عن الحرام. اللهم أصلح ظاهرنا وباطننا. اللهم أصلح سرنا وعلانيتنا. اللهم أصلح كبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنفانا وحاكمنا ومحكومنا. بيض الله وجوهكم على حسن استماعكم وإنصاتكم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.